هذه الوحدة الثانية لعملية المتابعة والتقييم تركز بشكل معمق في المفاهيم التي ستساعدك على تصميم برامج أفضل. خذ وقتك في كل شريحة تالية واستخدمها لتوجيه خطتك للمتابعة والتقييم. من الممكن أن تكون المصطلحات المستخدمة في المتابعة والتقييم مرعبة، وغالباً ما يرتبك الآخرون بسبب العديد من المصطلحات المختلفة والمستخدمة في تخطيط المشروع ومتابعته وتقييمه، ويستخدم المانحون المختلفون كلمات مختلفة لوصف الأمور نفسها. الطريقة الأكثر شيوعاً المستخدمة في تصميم البرامج ومتابعتها وتقييمها هي الإطار المنطقي. دعونا نحلل المصطلحات المختلفة ونفهم ما تعنيه كل كلمة، حتى نتمكن من رؤية ارتباط كل منها ببعضها البعض. تتمثل أكثر الطرق شيوعاً في تصميم المشروعات ومتابعتها وتقييمها في الإطار المنطقي، ويعرف هذا الإطار أيضاً باسم تخطيط المشروع الموجه نحو الغاية أو تخطيط المشروع الموجه نحو الأهداف. قد يبدو الأمر محيراً في البداية، ولكن يوفر الإطار نهجاً منطقياً لعناصر المشروع خلال التنفيذ. في البداية، العناصر الفردية للمشروع من الأسفل: الأنشطة والمخرجات والنتائج والأثر. لكل من هذه العناصر يجب أن تضع المؤشرات. ما الذي يتم قياسه؟ التحقق: كيفية قياس المؤشرات، والمخاطر والافتراضات، الأحداث الخارجية التي قد تؤثر على تحقيق كل عنصر. دعونا نحلل المصطلحات المختلفة ونفهم ما تعنيه كل منها، حتى نتمكن من رؤية كيفية ارتباط كل منها ببعضها البعض. هنا سنستخدم مثالاً للتدريب: 10 مشاركين على المهارات الريادية، وفحص المخرجات والنتائج النهائية. العنصر الأساسي في أي مشروع هو النشاط. قد تتضمن المشاريع أكثر من نشاط واحد للمساهمة في أكثر من نتيجة، وتسمى الأنشطة أيضاً بالتدخلات أو المدخلات. فالأنشطة هي ما تفعله، مثل إقامة تدريب أو تقديم خدمة. مؤشر النشاط هو حدوثه. إذا قمت بتدريب 10 نساء على تطوير مهارات ريادية، فيمكنك التحقق من أن التدريب قد أجري من خلال مطالبة المشاركين بتسجيل الدخول عند حضورهم التدريب. ورقة التسجيل هي الطريقة التي تقيس بها مؤشر حدوث النشاط. من المفيد لكل عنصر من عناصر المشروع الإشارة إلى المخاطر والافتراضات التي قد تؤثر على إنجازات ما يتم رصده أو تقييمه. في هذا المثال، يتمثل الخطر في عدم حضور المشاركين للتدريب. الافتراض هو أن 10 مشاركين سيحضرون التدريب. بمجرد أن تقوم بإجراء نشاط، فقد حان الوقت لتحديد المخرج أو المخرجات التي تتوقعها كنتيجة للنشاط. تعرف المخرجات أيضاً بالنتائج المتوقعة أو النتائج متوسطة المدى. المخرجات هي أمور ملموسة سيوفرها المشروع. إذا كنت قد نظمت تدريباً لنقل المهارات أو المعرفة إلى 10 مشاركين، فتتوقع أن تكون النتيجة اكتساب البعض مهارات أو معرفة جديدة. نظراً لأنك لن تحقق نجاحاً بنسبة 100%، فقد تقرر أن اكتساب 8 مشاركين لمهارات أو معرفة جديدة هي نتيجة قابلة للتحقيق. حقيقة أن هؤلاء المشاركين ال8 اكتسبوا مهارات جديدة هي مؤشركم على أن النتيجة قد تحققت. كيف تقيس أو تتحقق من اكتساب المشاركين للمهارات أو للمعرفة الجديدة؟ أسهل طريقة لقياس هذا المؤشر هي أن تسأل المشاركين. يمكنك توزيع استبيان على المشاركين أو مقابلتهم لتطلب منهم معرفة المعلومات الجديدة التي اكتسبوها نتيجة للتدريب. ما هي المخاطر والافتراضات التي قد تؤثر على اكتساب المشاركين لمهارات أو معرفة جديدة؟ أحد المخاطر هو عدم وضوح المدرب بما فيه الكفاية لنقل المعرفة. هناك خطر آخر يتمثل في أن بيئة التدريب لم تكن مناسبة للتعلم. فهل كان الجو حارا جدا ونام المشاركون أثناء التدريب؟ الافتراض هو أن المشاركين أذكياء بما فيه الكفاية، أو أنهم مهتمون بما فيه الكفاية لاستيعاب معلومات التدريب. إذا كنت تقيم تدريباً يستهدف النساء لتعلمهن مهارات لتنظيم المشاريع، ومن ثم أبدت المشاركات عدم اهتمامهن بتنظيم مشاريع، فقد افترضت بشكل غير صحيح أن المشاركات مهتمات بموضوع التدريب. بمجرد حصول المشاركين على مهارات ومعرفة جديدة، ما الذي تتوقع منهم أن يفعلوه بهذه المعرفة؟
ما يفعلونه وكيف سيستخدمون هذه المعرفة هو نتيجة المشروع. إذا ذهب جميع المشاركين إلى منازلهم ولم يستخدموا المعرفة، فلن يكون هناك مخرج للمشروع. ولكن إذا كان 4 منهم على الأقل قد بدأوا أعمالهم الخاصة في المجتمع، و4 منهم قد حصلوا على وظائف باستخدام مهاراتهم الجديدة، فهذه مؤشرات على النتيجة. بمعنى آخر، إنها الفائدة التي قدمها مشروعك. يمكنك قياس أو التحقق من المخرجات بعدة طرق. يمكنك المتابعة مع كل مشارك عن طريق الاتصال به لمعرفة كيفية استخدامه لمهاراته الجديدة. يمكنك إجراء استطلاع بين أصحاب العمل لمعرفة ما إذا كان المشاركون يستخدمون مهاراتهم في وظائفهم الجديدة. لتحقيق هذه النتيجة، سنفترض أن المشاركات النساء سيكون في وضع يسمح لهن باستخدام مهاراتهن ومعرفتهن الجديدة في مجتمعاتهن لبدء الأعمال التجارية أو إيجاد وظائف جديدة. قد تكون من المخاطر أن الوضع الاقتصادي في المجتمع لا يستطيع دعم الشركات الجديدة أو التوظيف. هناك خطر آخر يتمثل في أن عائلات المشاركات قد لا تسمح لهن بالقيام بأنشطة اقتصادية خارج المنزل. كلما ارتفعنا في الإطار المنطقي الذي نقوم بإعداده، كلما كان من الصعب تحديد الأثر الكلي لمشروعنا أو نشاطنا، ومع ذلك يجب علينا ربط أنشطتنا ومشاريعنا بالأهداف طويلة المدى وبالتغيير الذي نرغب في التأثير به. في هذه الحالة قد لا يعزى هدف الاستقلال الاقتصادي بالكامل إلى مشروعنا أو نشاطنا، لكن الإطار المنطقي سيساعدنا على تصميم أنشطة ذات أهداف طويلة المدى. من خلال اختيار أهداف ذكية قابلة للقياس باستخدام مؤشرات واقعية، يمكننا أن نثبت مساهمة مشروعنا في تحقيق هدف أكبر، وسيكون للمشروع أثر على هذا الهدف. استخدام الإطار المنطقي من الممكن أن يساعدك في فهم كيفية ارتباط العناصر المختلفة للمشروع ببعضها البعض. إنه بالفعل إطار منطقي إذا قمت بمعالجة كل مربع لوحده بشكل منطقي. يساعد هذا الرسم على فهم ليس فقط كيفية ارتباط العناصر المختلفة للمشروع ببعضها البعض، ولكن أيضاً يساعد على فهم مستوى تأثير مشروعك على كل عنصر. كمنفذ للمشروع، لديك تأثير مباشر على الأنشطة والمخرجات الخاصة بك. إن أنشطتك سواء أكانت تدريبات وورشات عمل أو تقديم لخدمات معينة تخضع لسيطرتك. تؤثر أنشطتك على المخرجات سواء أكانت مهارات متزايدة أو تحسين صحة الأفراد. لديك تأثير أو سيطرة أقل على النتائج والأثر، كونها متعلقة بالتغيير المؤسسي أو السلوكي الذي يعتمد على الأنشطة والمخرجات. ومع ذلك، لا يزال بإمكانك متابعة وتقييم النتائج والأثر إذا كان لديك في بداية مشروعك أهداف ذكية واضحة ومؤشرات واضحة لقياس ما إذا تم تحقيق الأهداف. الهدف ليس نشاطاً أو مخرجاً، الهدف هو الذي تحاول منظمتك إنجازه، وليس ما تقوم بفعله. في بعض الأحيان يتم استخدام كلمتي الغايات والأهداف بالتبادل. في اللغة الإنجليزية نقول بأنه على الأهداف أن تكون ذكية smart، لأن حروف كلمة ذكية smart تعبر عن الكلمات الآتية: specific أي محددة، measurable أي قابلة للقياس، achievable أي يمكن تحقيقها، و realistic أي واقعية، و time bound أي محددة زمنياً. عند تحديد الأهداف، اسأل نفسك عما إذا كانت الأهداف محددة وقابلة للقياس وقابلة للتحقيق وواقعية ومحددة زمنياً. إذا لم تكن كذلك، فلا يمكنك اعتبارها أهدافاً ذكية. المؤشرات ليست في حد ذاتها التغيير. المؤشرات هي معلومات تعطي دليلاً على التغيير، وكما رأينا من الإطار المنطقي، يمكن أن تكون المؤشرات بسيطة مثل عدد المشاركين الذين يحضرون تدريباً، أو ممكن أن تكون المؤشرات معقدة مثل انخفاض معدلات الفقر. فأي ما ستختاره كمؤشرات لخطة المتابعة والتقييم الخاصة بك، عليك أن تكون محدداً حول الطريقة التي ستقوم بقياس المؤشر بها. عند تحديد المؤشرات التي ستستخدمها، من المفيد طرح هذه الأسئلة: من أين ستجمع المعلومات؟
هل ستكون موثوقة ودقيقة؟ ما هي الموارد اللازمة لجمع المؤشرات؟ هل لديك القدرة على جمع المعلومات؟ هل تحتاج إلى معلومات أساسية؟ أي معلومات عن الوضع الحالي؟ هل سيخبرك المؤشر بشيء لم تكن تعرفه من قبل؟ بمجرد تحديد المؤشرات التي ستحتاج إليها لتقديم دليل للتغيير، هناك العديد من الأدوات المختلفة التي يمكنك استخدامها لجمع المعلومات. لا تكلف أي من هذه الأدوات الكثير، لكنك ستحتاج إلى تخصيص متطوعين أو موظفين لجمع المعلومات. باستطاعة الاستطلاعات الخاصة بالمشاركين في المشروع أو أصحاب المصلحة تقديم معلومات حول نتائج الأنشطة ومدى نتائج المخرجات في تحقيق أهدافك. وبالمثل يمكن للمقابلات مع المشاركين أو أصحاب المصلحة تقديم معلومات مفيدة. تعتبر مراقبات فريقك أدوات مشروعة لجمع المعلومات، إذا كان من الممكن دعم المراقبة بالأدلة والتحقق منها. توفر دراسات الحالة التي تحتوي على معلومات أساسية لمقارنة نتائج المشروع صورة مفيدة لحياة المشروع. وأخيراً، هناك الكثير من المعلومات المجانية من المصادر المفتوحة المتاحة على الإنترنت ومن مؤسسات المجتمع المدني الأخرى أو المكاتب الحكومية التي يمكنها توفير إحصاءات ومعلومات للتحقق من المؤشرات التي تختارها لمتابعة وتقييم مشروعك. لا تكتمل عملية متابعة وتقييم مشروعك ما لم تكتب تقارير عن النتائج. بمجرد قيامك بتنفيذ الأنشطة وتحديد المؤشرات لتقييم المخرجات والنتائج التي تتوقعها من مشروعك وجمع المعلومات للتحقق من المؤشرات، فأنت على استعداد لكتابة التقارير عن نتائجك. يجب على فريق المشروع مراجعة جميع المعلومات التي تم جمعها وطرح الأفكار لتفسير أهمية الأنشطة وتقييم الحقائق والنتائج المقدمة من جمع المعلومات عن المؤشرات. على تقريرك أن يعرض الحقائق والنتائج مع تفسير وتحليل المعلومات الخاصة بك. عند تقييم مشروعك، إليك بعض الأسئلة التي يجب أخذها بعين الاعتبار. هل كان هناك تغيير؟ يمكن أن تكون التغييرات إيجابية أو سلبية. في بعض الحالات قد يكون من المفيد ملاحظة التغييرات التي لم تحدث ولكن كان ينبغي توقعها. ما مدى أهمية التغيير؟ بعض التغييرات صغيرة وبعضها هائل. فكر فيما إذا كنت بحاجة إلى التأكيد على أهمية التغيير. ما هو عدد الأشخاص الذين تأثروا بالتغيير؟ هل المجتمع بأكمله قد تأثر أم عدد قليل من الناس؟ من المفيد والمهم أن تكون محدداً وأن تعرف عدد الأشخاص الذين تأثروا. ما هي المجموعات المستهدفة التي تأثرت بالتغيير؟ لا يحدث التغيير بالتساوي لجميع أصحاب المصلحة أو المشاركين في المشروع. البعض يستفيد أكثر من غيره. هل كان التغيير مقصوداً؟ في بعض الأحيان يكون التغيير غير مخطط له، ويمكن أن يوفر نظرة ثاقبة في البرامج المستقبلية. هل التغيير مستدام؟ تفضل أن تعرف الجهات المانحة ما إذا كان التغيير طويل الأمد ومستداماً، على الرغم من أنه ليس من السهل دائماً تحديد ما إذا كان التغيير مستداماً أم لا، إلا أنه من الممكن ذكر المخاطر أو الافتراضات التي تؤثر في الاستدامة. ما الذي جعل التغيير يحدث؟ من أجل إعادة إنتاج تغيير ناجح، من المهم معرفة كيفية حدوث التغيير، أو ما هي الأنشطة والعمليات التي أدت إلى التغيير، كما أنه يساعد في أن تفهم ما إذا كان التغيير نتيجة لمشروعك وليس نتيجة لشيء ما لا علاقة له بأنشطتك. كيف سيؤدي التغيير إلى تغيير إيجابي في حياة الناس؟ في بعض الأحيان لا يفهم البعض أهمية التغيير. إذا كنت تقوم بكتابة التقارير عن نتائج المشروع، عن النتائج المباشرة لأنشطتك، قد لا يكون معنى التغيير واضحاً للجميع. قد تحتاج إلى شرح فوائد التغيير. كيف تقارن التغييرات بالمعلومات الأساسية قبل التنفيذ؟ لا يمكنك القول بأن هناك تغييراً إذا لم تصف ما كان موجوداً من قبل. كيف تقارن التغييرات بما هو واقعي؟ إذا صممت خطة المتابعة والتقييم الخاصة بك باستخدام الإطار المنطقي، فستتمكن من توضيح ما كنت تتوقعه حتى يتم فهم تأثير التغيير. ما الدليل الذي لديك للتغيير الذي حصل؟ يجب أن تصف الأدلة بالتفصيل. المعلومات التي تم جمعها للتحقق من المؤشرات،
بحيث يمكن لجمهورك أن يقرر ما إذا كان التغيير هامًا وقيمًا. على سبيل المثال، هناك فرق كبير بين دراسة على مستوى الدولة وبين مناقشة مع شخصين من قرية. قد يقدم كلاهما دليلًا على التغيير، ولكن عليك أن تكون واضحًا بشأن هذه الأدلة. بأي درجة من الثقة يمكنك التحدث عن التغيير؟ ليس من السهل دائما إحالة التغييرات التي حدثت إلى العمل الذي قمت به أو أن تكون محددا بشأن التغيير. تدرك الجهات المانحة بأن التغيير المنهجي الطويل الأجل هو نتيجة للأنشطة والعمليات المترابطة. لا يمكن أن ينسب الفضل لأحد المشاريع في تغيير اجتماعي كبير، ولكن إذا قمت بتصميم مشروعك باستخدام الإطار المنطقي، فستتمكن من الإشارة إلى مساهمة المشروع في التغيير. يجب أن تعترف بمستوى ثقتك والأسباب المحتملة الأخرى للتغيير لكي تؤخذ على محمل الجد. إن التغيير العميق يستغرق وقتًا طويلًا. كن فخورًا بالتغييرات الصغيرة التي حققتها مشاريعك.